عبودي شخص اقتصادي وبحب الطبيعة وعنده هوس بالتكنولوجيا الحديثة ودايما بيستخدم وسائل نقل عصرية وصديقة للبيئة. عبودي دقيق بشغله ومع أصدقائه حتى بالبيت، لهيك ما ناسبه إلا سبلة توكما بتقنية الانفرتر الجديدة. سبلة الانفرتر الحديث من توكما يتميز بتوفير الطاقة وبالتحكم الدقيق لدرجة الحرارة، مما يجعله ذو كفاءة تبريد عالية. يعمل بكفاءة بالتبريد والتدفئة ويتميز بقوة دفع هواء عالية. نسينا نقول إن سبلة الانفرتر الجديد ما بيشكل أي عبء على المولدات. توكما، وفر كهرباء بذكاء.